صباح الحب يا لغتي، صباح النور ملهمتي، صباح حروفك الجذلاء راقصها على شفتي. صباح الحب يا لغتي، صباح النور ملهمتي، صباح حروفك الجذلاء راقصها على شفتي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعنت الوجوه للحي القيوم، وقد خاب من حمل ظلما، ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. فتعالى الله الملك الحق، ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه، وقل رب زدني علما. الحمد لله رب العباد، والصلاة والسلام على أفصح من نطق بالضاد، وعلى آله وصحابته الأكرمين الأنجاد، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم المعاد. سعادة الوالد الأستاذ الدكتور رشاد سالم، مدير الجامعة القاسمية، سعادة الأستاذ الدكتور محمد الشيخ، مدير مركز اللغات، أصحاب السعادة، أعضاء الهيئتين الأكاديمية والإدارية، أساتذتنا الكرام، زملاءنا الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، فعز أي قوم في عز لغتهم، والعربية في يومها العالمي في 18 من ديسمبر كل عام تزهو وتفخر ببنيها الحريصين على عزها ورفعتها. لغة حباها الله حرفا خالدا، فتضوعت عبقا على الأكوان، وتلألأت بالضاد تشمخ عزة، وتسيل شهدا في فم الأزمان.
وجامعتنا القاسمية صرح من صروح العربية والشريعة، فهي شارقية الموقع عالمية الرسالة. وبهذه المناسبة الطيبة يسرنا في مركز اللغات أن نستضيف في ندوتنا هذه شخصية غيورة على لغتنا الشريفة. فضيفنا وإن كان هندي الجنسية فهو عربي الهوى والعشق. وقبل أن نبدأ حوارنا دعونا نقدم بطاقة تعريفية لضيفنا الكريم يعرضها الطالبان إدريس موسى ولمين سمتي. الأستاذ أبو صالح أنيس لقمان الندوي ولد في قرية صغيرة بالهند عام 1965 ميلادية. حصل على شهادة العالمية في علوم العربية والشريعة من جامعة دار العلوم ندوة العلماء بالهند عام 1985 ميلادية. قدم إلى الإمارات منذ يناير عام 1996 ميلادية. كان أول شخص غير عربي يحصل على ترخيص من وزارة التربية والتعليم بالإمارات بالتدريس العربية والعلوم الإسلامية ل20 عاما وإعداد المناهج في اللغة العربية للناطقين بغيرها. شارك في تحكيم كثير من الجوائز في اللغة العربية. هو حاليا رئيس إدارة البحوث والترجمة بمؤسسة سدرة لدمج أصحاب الحمم في أبو ظبي. ضيفنا شغوف بحب اللغة العربية، ومن مقولاته الشهيرة: لا أن تكسر عظامي أحب إلي من أن تكسر قواعد العربية. التنمية البشرية ينبغي أن تعتمد على اللغة القومية الأم، اللغة العربية. أطالب بتوقيع مخالفات لغوية أسوة بالمخالفات المرورية. نرحب بضيفنا الكريم الأستاذ أبو صالح أنيس لقمان. أهلا بكم ومرحبا ضيفا عزيزا في ندوتنا الحوارية. لغتي وأفخر إذ بليت بحبها، فهي الجمال وفصلها التبيان. عربية لا شك أن بيانها متبسم في ثغره القرآن. سيدي الكريم، لكل شيء بداية، فما بداية قصتك مع معشوقتك العربية؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. قبل بدايتي مع العربية ردا على هذا السؤال الأخير، أبدأ بالشكر الجزيل والموصول إلى سعادة مدير الجامعة القاسمية الدكتور رشاد سالم على تشريفه بالحضور، وهذا شرف كبير لنا جميعا ولي خاصة، وأيضا سعادة الدكتور محمد الشيخ مدير مركز اللغات. وأشكركم جميعا هؤلاء الطلاب، أن يسعدني أن أكون معكم، وصراحة أنا أغتبط بكم أن تكونوا في هذه العاصمة العربية الأصيلة التي بحق سميت العاصمة العربية للعالم كله، عاصمة الكتاب العربي وعاصمة الثقافة العربية. وهي ستصبح الآن بعد هذا الإنجاز التاريخي، وهو إصدار معجم اللغة العربية التاريخي. العالم كله يشهد بأنه إنجاز تاريخي شبه معجز، وسيجعل من الشارقة عاصمة اللغة العربية إلى الأبد بإذن الله تعالى.
فأشكركم جميعا على هذه الدعوة وعلى هذا الترحيب وهذه الحفاوة البالغة وهذا الأسلوب الرائع للتقديم. كأني أشعر أني بينكم جسديا، يعني لسنا في الفضاء الافتراضي وإنما متفاعلين مع بعض في ساحة الجامعة، هذه الجامعة الفاخرة الفخمة العريقة. ومعظم المقدمين من الطلبة ما شاء الله أجادوا النطق وأدخلوا في تقديمهم أبياتا من الشعر وأنشدوه بطريقة رائعة، فهذا يشجعني أن أبدأ حديثي بإنشاد بيتين مترجمين من الأردو إلى العربي ويتضمنان شيئا من حياتي. الشعر يصف أيضا شخصيتي، وهو بيتان للشاعر المعروف محمد إقبال، وهو يقول باللغة الفارسية، وترجمه أعتقد أحد الكتاب الأدباء المصريين إلى اللغة العربية نظما، فيقول: أنا أعجمي الدن لكن خمرتي، أنا أعجمي الدن لكن خمرتي، صنع الحجاز وكرمها الفينان، إن كان لي نغم الهنود ولحنهم، إن كان لي نغم الهنود ولحنهم، لكن هذا الصوت من عدنان. كيف كانت بدايتي مع اللغة العربية؟ هي كبداية أي حب. العبارة الشهيرة باللغة الإنجليزية تقول أنك لا تحب وإنما تقع في الحب، to fall in love. قد تكون قصتي مع اللغة العربية عبارة عن في حب اللغة العربية دون قصد أو إرادة مني، ولكن لا بد لها من بداية ظاهرية. فهي من الناحية على ما أذكر أن البداية كانت بمبادرة من والدي رحمه الله، الذي كان معجبا بأحد الشيوخ الدينيين العلماء، علماء الدين في الهند، يسمون مولانا. فكان أحد الشيوخ في قريتي وهو شيخ يدير كتابا، وفيه يدرس كتاب قصة باللغة العربية باسم قصص النبيين، وهذه سلسلة معروفة للعلامة أبي الحسن علي الندوي. فإعجابه بهذا الشيخ جعل والدي يفكر في أن يكون أحد أولاده، وأنا على رأسهم، أنا الرابع من بين 10، فقرر في نفسه أن يسجلني في هذا الكتاب ليتعلم اللغة العربية وأكون مثل شيخه المفضل عنده. فهكذا كانت البداية، ولكن أصارحكم بأن هذه البداية لم تكن موفقة كثيرا، لأن طريقة التدريس وكذلك ليس فقط للغة العربية بل لكل العلوم الإسلامية والدينية لم تعجبني. فأنا لا أتطرق إلى هذه الجوانب. أنا طوال أيام تمدرسي بهذه المدرسة والكتاب، ثم حين التحقت بجامعة دار العلوم ندوة العلماء، هي دار العلوم ندوة العلماء وتعرف أيضا بالجامعة، وحيث كان الشيخ أبو الحسن علي الندوي العلامة المعروف وثاني شخصية نالت جائزة الشخصية الإسلامية بدبي في عام 1999. فلم تعجبني أساليب التدريس، ولكن هذه كانت هي البداية، بداية تقليدية وبالقضاء والقدر، وأنا رضيت بهذا القضاء من الله وبهذا القدر، وأيضا بقرار والدي ورحبت به وتعلمت بالطريقة التقليدية، ولكن قررت فيما بعد أن أطورها مستواي في المهارات اللغوية بنفسي. فعندما يتقدم الحديث ربما أتطرق إلى بعض ما قمت به لأحسن أو أجيد وأتقن المهارات الكتابية والخطابية وما إلى ذلك. ما شاء الله ما شاء الله. هل كان للأسرة دور في تعلقك وحبك للغة العربية؟ حدثنا عن بعض المواقف. فكأني أجبت عن هذا السؤال، ولكن سأعطيك بعض التفاصيل. بالفعل للأسرة كان كل الدور. أولا كان للوالد والوالدة
دعمت قرار الوالد. لماذا أذكر هذا؟ لأني في الحقيقة كنت في المدرسة عندنا في الهند التعليم منفصلين، التعليم الديني منفصل تماما عن التعليم العصري أو المدرسي. إذا قلت في الهند مدرسة فتكون معناها مصطلح مدرسة بالهند معناها مدرسة دينية بحتة، حيث يدرس الأطفال المسلمون الدين، القرآن الكريم وشيئا من مبادئ الإسلام، ومن يريد أن يواصل هذه الدراسة هو يدرس الأحاديث النبوية وتفسير القرآن الكريم والأدب العربي واللغة العربية وما إلى ذلك. هذا هو التعليم المدرسي في الهند. أما هناك تعليم يسمى سكول، هذا سكول هو ترجمتها بالعربية أيضا مدرسة، ولكن في الهند سكول معناه المدرسة العصرية، حيث تدرس العلوم واللغة الإنجليزية واللغات الرسمية في الهند، الهندية والمراثية والرياضيات والفلسفة وما إلى ذلك، التاريخ والجغرافية. فدور العائلة أن والدي ووالدتي أولا قرر هذا ودعمني رغم معارضة الأساتذة الذين درسوني في سكول، في المدارس العصرية الحكومية، حيث كنت متفوقا جدا متميزا، وكانوا يتوقعون لي مستقبلا مرموقا. فهم ظنوا أن أبي ضيع مستقبلي بقراره بنقلي من المدرسة العصرية إلى المدرسة الدينية، وكانوا يعاتبونه لأيام طويلة إلى أن تفوقت في اللغة العربية، والحمد لله هذا النمو جعلني أساتذة كبار وعلماء كبار في الهند وخارج الهند يشيدون بكتاباتي ويرسلون إلي رسائل تقدير. فهذا ما جعل حتى أساتذتي في المدرستين العصرية والدينية يشكرونني. وكل هذا لم يكن ممكنا دون دعم الأسرة التي بذلت فوق طاقتها وأنفقت على دراستي على رغم كل الفقر، كل قلة الوسائل. كلما كنت مثلا أرغب في شراء كتاب باللغة العربية، وما كان متصور، لم يشترى لنا كتاب جديد أيام الدراسة في المدرسة، كنا نحصل على كتب معارة أو معارة من الآخرين، أو نشتريها مستعملة، كتب مستخدمة كانت تباع بنصف أو ثلث السعر، فكنا نعتمد على هذا. ولكن عندما ازداد شغفي باللغة العربية فوالدي وأمي لم تبخل علي بكل ما عندهم، حتى كانوا يدخرون أموالا بسيطة مبالغ زهيدة لبعض الحاجات للطوارئ. فكان يعجبني كتاب نزل في السوق فكنت أقول لهم أنا أريد هذا الكتاب، فما كانوا يبخلون علي ويعطوني. ذات مرة عثرت على كتاب سعره 35 روبية هندية في أوائل الثمانينيات، هذا يعادل حاليا أقل من درهم، أقل من درهم حاليا، لا درهمين عفوا، أقل من درهمين، درهم ونص. ولكن في ذلك الحين كان مبلغ كبير بالنسبة، بهذا المبلغ كان نصف شهر نفقة العائلة كلها. ولكن عندما ألححت على والدي أني أريد هذا الكتاب أخرج هذا المبلغ وأعطاني دون أي تردد. فأعتقد هذا موقف أنا لا أنسى طوال حياتي. ولو منحت عشرات المرات مبلغ يعادل نوبل وأي مبلغ هائل لا يساوي شيء مقابل هذا المبلغ، لأن هذا كل ما كان يملكه، واشترى به، أعطاني لشراء كتاب لا يفهم منه حرفا ولم يستفد منه شيئا ماديا في حياته، وتوفي رحمه الله. فلا لا يعادله إلا الجنة، لا يعادله إلا الجنة. هذا ما أسأله الله سبحانه وتعالى. تفضل. ما شاء الله، الله يبارك فيك. والآن مع بعض المداخلات والأسئلة من طلبة المركز.
مع سؤال للطالب أحمد علي يوسف من إريتريا، فليتفضل مشكورا. نعم. كل شيء في بدايته يكون صعبا، فما الصعوبات التي واجهتها في تعلم العربية، وخاصة أنك كنت تعيش في بيئة غير عربية؟ والله الصعوبات كثيرة متعددة، منها قلة العثور على الكتاب العربي الجيد أو الوسائل التعليمية. نحن نتحدث عن فترة وعن قرية. أنا كنت في قرية ماليغاو، مدينة ماليغاو، مدينة صغيرة في قريبة من مومباي على بعد 300 كيلو. ففيها لم تكن هناك تعليم مدرسي وديني، ولكن تقليدي بحت، لا توجد وسائل. ومثال على ذلك أني لم أشاهد أبدا التلفزيون العربي إلا بعد دخولي إلى الإمارات في 6 يناير 1996 على مطار أبو ظبي. لأول مرة شاهدت تلفزيون فيه نشرة إخبارية، وكأني تسمرت في مكاني. نزلت على المطار وأنا واقف في الطابور وأمامي شاشة التلفزيون. فمثل هذه الوسائل التعليمية، سواء الإذاعة، لم أمتلك الإذاعة وعمري 25 سنة في نيودلهي. لأول مرة مثلا استطعت أن أستمع إلى إذاعة عربية ولبعض الوقت. فكذلك الكتب، لا توجد كتب إلا بالية ورديئة وعتيقة بأسلوب لا يسمن ولا يغني من جوع. فهذه صعوبة كبيرة، ولكن أمامك القرآن الكريم في حل كل المشاكل. فعن طريق القرآن الكريم أنا استطعت أن أسد كل خلل، أن أحل كل مشكلة، لأن مفردات القرآن وعبارات القرآن هي عبارات كلمات نموذجية، كل جملة فيها بني عليها النحو والصرف. كل كلمة وكل مفردة في القرآن استخدمت هي شاهد، أرقى شاهد وآخر شاهد وأول شاهد لصحة كلام باللغة العربية أو فصاحته. فلذلك اعتمدت على القرآن تقريبا اعتمادا كليا. فحللت هذه الإشكالية أنه لا توجد عندي مواد متوازنة. ومع ذلك من الناحية الفنية والتربوية والتدريسية هناك تحديات كثيرة كانت في أيامي، منها قلة الكتب، وثاني لا يوجد ولا معلم يتكلم اللغة العربية، لا يتكلمون، يدرسون فقط، يقرؤون العبارة مثل كما ذكرت كتاب قصص النبيين، ففيه أول جملة مثلا: قبل أيام كثيرة جدا كان في القرية رجل كان اسمه آزرا. فهكذا يقرأ المعلم هذه العبارة ويعطي معناها بالأردو، يترجمها لفظا لفظا أمام الطلبة وهم يسجلون معنا. فبهذه الطريقة هم فقط يعرفون مفردات عربية وماذا تعنيها بلغة الأردو، ولا يتعلمون اللغة العربية بمعناها، مهاراتها إطلاقا، لا مهارة المحادثة ولا تكوين جملة مفيدة إلا كأمثلة على النحو والصرف، لقواعد النحو والصرف لا غير. فتحديات جمة واجهتها، ولكن وجدت حلها في القرآن الكريم. إذا كان السؤال عن كيف سوف أشرح فيما بعد. تفضل. ما شاء الله ما شاء الله. والآن ننتقل إلى سؤال للطالبة زبيرة جاسبي من الفلبين، فلتتفضل مشكورة. نعم. إذا أراد شخص أن يتعلم اللغة العربية من الصفر أي من البداية، فما المدة التي يحتاجها لإتقانها، وما الوسائل المساعدة على ذلك؟ أما بالنسبة للمدة المطلوبة للإتقانها هي كل الحياة. اللغة العربية لا يمكن إتقانها بمعنى الكلمة، بالمعنى المثالي أو النهائي إطلاقا. فكل أنا، وحتى لو سألت سعادة الأستاذ المدير العام دكتور رشاد سالم أو مؤلفي المعجم التاريخي للغة العربية
الكل يقول نحن ما زلنا نتعلم اللغة العربية، فاللغة العربية بحر لا ساحل له، ولكن وظيفيا ما يسمى بالمهارات الوظيفية، بالمهارات التواصلية، سواء بالمحادثة أو بالكتابة، يمكن إتقانها بمقدار جهدك. أنت تستطيعين في سنة وفي سنتين أو 3 سنين، وقد يستغرق 10 سنين. أما عن كيف أن تقرأي قراءة جهرية، وكل شيء تتعلمين ولو كلمة، كلمتين، 3 كلمات، كرريها، استخدميها، افتعلي مواقف لاستخدامها. إذا لم تجدي أحدا يسمعك، قفي أمام المرآة وكلمي نفسك: كيف حالك يا جويرية؟ هل أنت بخير؟ استخدمي جملة جديدة: كيف تجدين نفسك يا زبيدة اليوم؟ وحاولي أن تسألي عن الحال بعشرات الأساليب المتوفرة، أي أسلوب جديد تطلعين عليه في الكتاب استخدميه. فتوظيف المفردات والجمل التي تتعلمينها في الكتاب في حياتك اليومية يمكنك من إتقان مهارة المحادثة. وكذلك إذا أنت حاولت كتابتها بشكل رسالة أو مذكرة، أو تحاولين ترجمتها إلى اللغة الفلبينية ثم من الفلبينية إلى العربية، فكل هذا يساعدك على إتقان المهارات من الصفر. طبعا كل شخص يبدأ شيئا ما من الصفر، ولكن تتفاوت المستوى درجات الصفر هذه من شخص لآخر. على الأقل للمسلمين لا يوجد صفر 100%. لماذا؟ لأن الطالب المسلم أو الطفل المسلم تقع في آذانه كل يوم كلمات عربية، فالصوت العربي مألوف لدى كل طفل مسلم من أي مكان، من أي خلفية لغوية أو ثقافية كانت. أنت في الفلبين تسمعين الأذان، تسمعين القارئ يتلو القرآن، تسمعين أمك تتلو كتاب الله، وتسمعين المسلمين يتبادلون التحية: السلام عليكم وعليكم السلام، وما إلى ذلك. فالمسلم 100 مليار ونصف المليار مسلم في العالم، اللغة العربية أصواتها مألوفة لآذانهم. هم ليسوا كأوروبيين مثلا لا يألفون آذانهم، لا تعرف، لا تستأنس الصوت العربي. ثانيا الحرف العربي كذلك معروفة ومألوف لدى المسلم، لأنه يقرأ القرآن أو يرى القرآن في بيته. في كل بيت مسلم مصحف، والمصحف سواء كان مترجم، ولكن المسلم ملزم بقراءته في الصلاة باللغة العربية. فينظر إلى هذا الكتاب يعرف أن هذه لغة وهذه أحرف عربية. فبشكل ما المسلم لا يكون أبدا في مرحلة الصفر فيما يتعلق باللغة العربية، عنده وعي نوعا ما بالصوت العربي وبالحرف العربي، فيستطيع أن يطور هذا، يوظف هذا الوعي بالحرف العربي والصوت العربي لتعلم مهارات اللغة العربية بمختلف الأساليب. وهذا في هذه الأيام لا عذر لأحد لا يتعلم اللغة العربية، صحيح، لأن كل الوسائل الصوتية والسمعية والتفاعلية متوفرة الآن بالمجان وبالجملة كسونامي في الفضاء الإلكتروني على الإنترنت، الأبواب مفتوحة. وما شاء الله أنا سعيد، قال أحد الطلبة في المقدمة التعريفية أن جامعة الشاه القاسمية شارقية الموقع عالمية الرسالة، وأنا أرى هذه الجنسيات المتعددة بالفعل أن رسالتها عالمية، وبمختلف هذه الألسنة تصل هذه الرسالة إلى كل بقاع العالم بإذن الله. ما شاء الله ما شاء الله. ومع سؤال للطالب إدريس من غانا، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم يا أستاذنا الفاضل. أدركنا أنك من بداية تعلمت تعلما ذاتيا، فأريد أن أسأل: هل كان للتعلم الذاتي دور في؟ والله أنا
مناصر كبير للتعلم الذاتي، ليس للغة العربية فقط بل لكل شيء. التعلم الذاتي هو التعلم الحقيقي. المعلم أو المدرسة أو الجامعة فقط يحددان لك مسار التعلم وييسران لك طريق التعلم ويوضحان لك أساليب واستراتيجيات التعلم. لا أحد يقدر على أن يعلمك شيء حتى ولو كان نبيا ما لم تريد أنت أن تتعلم. فالتعلم الذاتي عندي هو محور التعلم ومدار التعلم، وهو التعلم النهائي، المحصلة النهائية. نعم. لا تتعلم شيئا إلا إذا أردت أنت أن تتعلم. نعم. وهناك أكثر من استراتيجية للتعلم الذاتي. أن تعتمد على نفسك بمعنى أن تتعلم أنت تتعلم من الآخرين، ولكن ليس من تعليمهم بل من انفتاحك على الآخرين، من تهيئك النفسي، من استعدادك النفسي لتقبل ما يقول لك الآخر أو لا يقول، وإنما شخص ما يمارس شيئا أنت ترى أن هذا يمارس شيئا يعجب الناس ويمكنه من كذا كذا، لماذا لا أفعل أنا نفس الشيء؟ فالتعلم مهما كان وفي أي مجال هو تعلم ذاتي ولا يتحقق إلا باستعدادك النفسي له. فأنا 100% بهذا المعنى تعلمت ذاتيا، بمعنى أني لم أعتمد كثيرا على ما يقال أو يدرس داخل الصف، لأن أي مدرسة لا تستطيع أن تعلمك كل العلوم. أنت بالمدرسة كم؟ 8 ساعات كحد أقصى، هناك 6 ساعات، باقي من 24 ساعة أين تقضيها؟ خارج المدرسة. فمعظم حياتك خارج المدرسة، خارج مؤسسات التعليم. في الجامعة أنت تقضي 4 أعوام أو 5 أعوام، والتعلم هنا لا ينتهي. في الجامعة تعلم يتبلور، يتطور، يتجه إلى مسار معين في مجال الاختصاص، ولكن مسيرة التعلم هي مسيرة مدى الحياة لا تنقطع، يجب أن تستمر وتستمر بلا انقطاع مع كل نفس. من أقوال السيدة عائشة وأحد الأئمة الكبار أنه إذا مضى علي يوم انقضى يوم ولم أتعلم شيئا فليس ذلك اليوم من حياتي، فكأني ضيعت حياتي. فمن لا يتعلم لا يعيش ولا يحيا. التعلم الذاتي هو الحياة. التعلم الذاتي مسيرة مستمرة متواصلة بلا انقطاع مدى الحياة حتى آخر نفس. فليكن هذا شعاركم. ما شاء الله. والآن نذهب إلى سؤال للطالبة وئام عبد الله من تايلاند، فلتتفضل مشكورة. نعم. في بداية تعلم اللغة العربية وجدت صعوبة وشعرت باليأس والخوف الشديد من تعلمها، فكيف يتغلب المتعلم الجديد للغة على هذا الشعور؟ يلا أنت سألتي وأجبت عن السؤال بمثالك أنت، كيف تغلبت أنت على هذا؟ أنت خير دليل على أن التغلب على الخوف ممكن، وهذا الإمكان تجسد في شخصك. وكيف أجيب عنه؟ أنت أدرى مني بالجواب بالتجربة. مع ذلك هناك لماذا نخاف؟ ربما نخاف من سخرية الآخرين، قد يضحكون علينا. فأهم شيء أن لا نبالي بالناس، أن لا نبالي بالسخرية. أنا عندما بدأت أتعلم وأعلم فكان هناك من حولي يسخرون بالفعل، لدرجة أني كنت على الشارع كما قلت أنا كنت أكلم نفسي أخاطب نفسي، أسأل نفسي، وغلب علي الشغف بالمحادثة العربية مع نفسي، أني كنت أكلم البائع في السوق أو في بيتي إخوتي وأخواتي، فكان يجري على لساني في فترة من الفترات في أي بعض الأيام السؤال باللغة العربية أولا، أني أريد أن أطلب الماء من أختي الصغيرة
فأقول يا أختي اسمها آمنة، يا آمنة هات الماء. أنا أدرب نفسي على المحادثة العربية، وهي تندهش ما هذا الصوت أو من حولي، ويضحكون، ثم أترجم لها الجملة آمنة بانيلاو. فهذا تخيلي لو هذا التصرف الآن على الشارع، أدخل الشارع وأدخل جامعة الشارقة لا يعرف هناك أحد اللغة الهندية أو الأردو، وبدأت أكلم الناس في المكتبة بالأردو، طبعا يستغربون، وأحيانا إذا أصررت عليه يسخرون ويستهزئون. نفس الشيء حصل معي بالنسبة للغة العربية وأنا في قريتي بالهند، ومعي كنت أخرج في الأسواق مع 10 طلاب أو 15 طالبا ورائي، وكنا نجتمع في مكان في السوق. هناك ليست الشوارع مثلا منظمة كقوانين المرور ليست صارمة عندنا مثل ما هو في الإمارات مثلا، فأنت تستطيعين وعشرات الناس يستطيعون أن يتجمهروا في أي مكان ويتضاحكوا ويتبادلوا النكات فأنا كنت أجتمع معهم على الشارع على مفترق طريق، حيث المارة من اليمين من اليسار من الأمام من الخلف، ونحن متحلقين في زاوية، وأنا أكلمهم باللغة العربية وأصف لهم ما يشاهدون، أن فلانا يقول كذا، وهذا يبيع الفول أو هذا يبيع الخضروات، هذا الجزر، هذا خيار، هذه البامية، هذا الباذنجان، هذا الكرنب، وهذا التفاح. هكذا كنت أسميهم وهم يسجلون، والناس من حولنا يضحكون، ما هذا؟ فأنا والطلاب تغلبوا على هذا الخوف من سخرية الناس. هذا ساعدنا على إلانة ألسنتنا للنطق بالكلمات العربية، وآذاننا لتلقيها، ووعينا وأذهاننا لفهمها واستيعابها واستخدامها في حياتنا اليومية. فنحن هذه المجموعة من الطلاب وأنا بنفسي كنا حيثما التقينا نتحاور نتحادث باللغة العربية رغم كل ما يثار حولنا من ضحكات أو من سخريات. فأعتقد الخوف الوحيد هو الخوف من الناس ومن السخرية، تغلبي عليه كما تغلبت أنت بالفعل. أما الصعوبات الأخرى مثل المفردات الصعبة ومثل أن مهارة الكتابية هذا فيها مشاكل، هذه لها حلول طويلة الأجل، هي لا تحل بين يوم وليلة. إذا تغلبت على الخوف من السخرية من الناس وواظبت وثابرت على الطريق على الدرب، وصلت السير على الدرب، ستصلين بإذن الله، والله يوفقك. هل في لغات الكون كاللغة التي يسمو بأحرفها كلام الله؟ الطالب محمد لمين سمتي من السنغال يرغب في توجيه سؤال، فليتفضل مشكورا. أشرتم إلى دور الكتاتيب في تأسيس المهارات اللغوية للنشأ، فهل نجحت الكتاتيب فيما أخفقت فيه بعض المؤسسات، وكيف نستعيد هذا الدور في عالمنا العربي الإسلامي؟ والله كل شيء في هذا الكون في هذا العام في هذه الحياة في هذا العالم يتطور، فالكتاتيب يجب أن تتطور. بالفعل للكتاتيب دور عندما كانت الكتاتيب هي المؤسسة التعليمية الرائدة. هكذا بدأت التعليم وانتشرت في الهند. ملايين الملايين من الكتاتيب كانت ولا زالت، وهي كما ساعدت على كما شاركت في تعليم اللغة العربية، دورها الأكبر في الحفاظ على الدين، في الحفاظ على أجيال المسلمين من الضياع في تسونامي الإلحاد والكفر والشرك والثقافة الغربية أيام الاستعمار. وهذا أعتقد تاريخ الكتاتيب في مصر، في الجزائر، في ليبيا، في كل مكان، في كل العالم الشرقي أو العالم الإسلامي بأكمله، سواء العربي وغير العربي. فالكتاتيب هي
عبارة عن مدرسة تقليدية كانت تنشأ لتعليم النشء سواء اللغة أو مبادئ الدين، ودورها سيستمر ولكن بشكل متطور. الآن الكتاتيب مثلا مع جائحة كورونا أيضا مثل الجامعة القاسمية تطورت. الآن هناك كتاتيب هي تشتغل افتراضيا في لندن. أنا أعرف كتاتيب في لندن وفي كندا وفي دول أوروبية، وهم يحفظون القرآن طلاب جالسين في الهند وفي أماكن أخرى من العالم. فيجب أن لا ننغلق أو لا نتعلق فقط بمسمى واحد. أنا الحنين إلى الماضي بهذا المعنى لا يجدي فتيلا. وهناك كتاتيب أيضا قد فشلت في كثير من الأهداف التي رسمتها لنفسها في تربية النشء، مثلا الأخلاق والمروءة على مبادئ المروءة والتعاون وما إلى ذلك، وخاصة في هذه المرحلة. فلذلك يجب أن ننظر فقط إلى دور المؤسسات التعليمية سواء بمسماها التقليدي مثل الكتاتيب أو المدارس أو الجامعات، والآن المدرسة الإلكترونية، المدرسة الافتراضية. فالكتاتيب وكل المدارس الآن تحولت إلى التقنيات الرقمية، فدورها مشكور في الماضي ومشكور في الحاضر، ونتمنى للكتاتيب ولكل المؤسسات التعليمية كل التوفيق. ما شاء الله. تحكي لنا إحدى طالبات المركز موقفا سجله التاريخ الإسلامي للخليفة العادل عمر بن الخطاب رضي الله عنه، فلنتابع القصة. سنروي لكم اليوم قصة من قصص العدل في الإسلام. بينما كان أمير المؤمنين عمر بن الخطاب في مجلسه، وقف رجل من أهل مصر قائلا: يا أمير المؤمنين، جئتك من مصر أطلب عدلك. قال عمر: أهلا ومرحبا، ما أمرك؟ قال المصري: سابقت ابن الأمير عمرو بن العاص، فلما سبقته ضربني بصوته قائلا: خذها وأنا ابن الأكرمين. أرسل عمر بن الخطاب رسالة إلى عمرو بن العاص قائلا فيها: إذا أتاك كتابي هذا فاشهد موسم الحج أنت وابنك. ثم قال للمصري: أقم معنا بالمدينة حتى يأتي عمرو وابنه في موسم الحج. بعد الحج زار عمرو بن العاص وابنه عمر بن الخطاب، وكان معه في المجلس المصري. سأل عمر ابن عمرو بن العاص: لماذا ضربت هذا الرجل؟ لم يجب ابن عمرو، فرمى عمر بالصوت إلى المصري وقال له: اضرب ابن الأكرمين. فأخذ الصوت وضرب ابن الأكرمين. بعد أن أخذ المصري حقه قال له عمر: والآن اضرب عمرو بن العاص. فقال له المصري: لقد ضربت من ضربني. ثم التفت عمر إلى عمرو وقال له: متى استعبدتم الناس وقد ولدتهم أمهاتهم أحرار. ما شاء الله. نستقبل الآن ما شاء الله سؤالا من الطالبة غنى أفكار من إندونيسيا، فلتتفضل مشكورة. نعم يا أستاذ. أحيانا يحتاج الإنسان لأن يتعلم أكثر من لغة، وأنا إندونيسيا أحتاج أن أتعلم العربية والإنجليزية أيضا، فأي اللغتين أصعب تعلمه، وما مواطن الصعوبة في كل لغة؟ شكرا. والله باختصار لكل لغة خصوصياتها، وبحسب ذلك تتنوع مشكلاتها وصعوباتها، فلا وجه للمقارنة على ما أعتقد، وكل شيء يعتمد على عندما أنت خضتي مجال تعلم اللغة
كوني مستعدة لكل الصعوبات والتحديات وتغلبي عليها. لا أظن أننا في هذا النقاش السريع نستطيع أن نعطي وجوه المقارنة بين اللغتين من ناحية الصعوبة، ولكن اللغة العربية من ناحية كونها لغة اشتقاق وقواعد نحوية وصرفية شبه ثابتة، فهي أسهل نوعا ما، أي أسهل من الإنجليزية ومن كل اللغات، لأن قواعدها مثلا أكثر من 90% معروفة لا تتغير، فمن أتقن مبادئها يستطيع أن يتعلمها بسهولة. وهذا ليس هو الوضع بالنسبة للغات الأخرى، خاصة الإنجليزية لا تعجز، معظمها سماعية ولا تلتزم بقواعد، سواء في الفعل الماضي في الأفعال أو في الجموع وفي أي من التصريفات. فيجب فقط شحذ الهمة والصبر على كل ما سيأتيك. وتعدد اللغات هذا مبدأ الآن في كل الدول. في الهند نحن نتعلم 3 لغات على الأقل. اللغة الأم هي الأردو للمسلمين، اللغة الهندية رسمية، والإنجليزية لغة المواد، ف3 لغات تقريبا، ولكن لا يتقن منها الطلاب إلا 2 على الأقل. إذا أنا أضفت إليها اللغة العربية والفارسية فأنا عارف حوالي 5 لغات، ولكن لا أتقنها كل مهاراتها إلا العربية والأردو والإنجليزية. ما شاء الله. قال عز وجل: وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد. والآن مع فكرة برنامج قصير أعده بعض طلاب المركز بعنوان الكلم الطيب، فتابعونا. ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم مع أولى حلقات برنامج الكلم الطيب، وقد خصصنا هذه الحلقة عن ذكرى مولد خير البرية محمد صلى الله عليه وسلم، المثل الأعلى الذي يجب على كل مسلم ومسلمة الاقتداء به والسير على نهجه واتباع ما دعا إليه. ولد الهدى فالكائنات ضياء وفم الزمان تبسم وثناء، الروح والملأ الملائك حوله للدين والدنيا به بشراء. نترككم الآن مع جزء من قصيدة بعنوان ذكرى المولد للشاعر أحمد شوقي، يلقيها على مسامعكم الزميل محمد علي الإز. تجلى مولد الهادي وعمت بشائره البوادي والقصابا، وأسدت للبرية بنت وهب يدا بيضاء طوقت الرقابا، لقد وضعته وهاجا منيرا كما تلد السماوات الشهابا، فقام على سماء البيت نورا يضيء جبال مكة والنقابا. أبا الزهراء قد جاوزت قدري بمضحك بيد أن لي انتسابا، فما عرف البلاغة ذو بيان إذا لم يتخذك له كتابا. مدحت المالكين فزدت قدرا وحين مدحتك قتدت السحابا، وما للمسلمين سواك حسن إذا ما الدر مسهم ونابا. صلى الله عليك يا رسول الله. إلى هنا نأتي إلى ختام حلقة اليوم، نترككم الآن في أمان الله. ما شاء الله. وللطالب سمهر من ساحل العاج سؤال
فليتفضل بطرحه مشكورا. نعم، كما يا فضيلة الدكتور، أنا أود أو أرغب يا شوقي إلى حفظ المنظومات. هل هناك من فائدة في حفظ المنظومات والمتون التعليمية في تعلم اللغة واكتسابها؟ فائدة كبيرة جدا لحفظ جيد المنثور وجيد المنظوم كلهما. وابن خلدون خاصة في مقدمته، على ما أذكر منذ قبل صلاة العصر كنت أتصفح مقدمة ابن خلدون وعثرت عليه هذه العبارة: يقول: حصول ملكة اللسان العربي إنما هو بكثرة الحفظ من كلام العرب حتى يرتسم في خياله المنوال. إذا حفظت عن وعي سواء المنظوم أو المنثور، أو حتى ليس المنثور والمنظوم، وإنما تسمع مثلا كلمة لسعادة الدكتور رشاد سالم أو للأستاذ محمد صافي المستغانمي، فأنت لو علق بذهنك بعض الجمل أو الكلمات وترددها بوعي دون وعي لبعض الوقت، فيجري على لسانك، أنت تسير أو تنسج على منواله. هذه هي الملكة اللسانية. فللحفظ دور كبير ويؤكده التربويون في كل زمان. هناك البعض من يعارض ويستهين بالحفظ، ولكن له مجال آخر لهذا النقاش، أن الحفظ والتلقين له دور في تعزيز الملكة اللسانية لدى الإنسان. ما شاء الله. ومن الفلبين نتلقى سؤال الطالبة حنيفة إبراهيم، فلتتفضل مشكورة. نعم، من فضلك يا أستاذ، بما تنصح الطالب المبتدئ المقبل على دراسة العربية؟ أنصحها بأن تقلدي حنيفة عبد الكريم والطالبة التي كانت قبلك وطلاب الجامعة القاسمية. فهناك طلاب عندكم ما شاء الله قدموا إذاعة مدرسية، هناك طلاب قدموا نشيدا وقصيدة. فهذا هو الحماس. لا بد من، كما رددت على أحد الأسئلة عن التعلم الذاتي. أي طالب مبتدئ، أي شيء إنسان يريد أن يتعلم، سواء اللغة العربية أو غيرها، أو حتى قيادة السيارة. أنا لا أعرف قيادة السيارة لأني لم أبذل لها ما بذلت لأجل اللغة العربية، فامتلكت ناصية العربية ولم أمتلك ناصية سيارة، لا مرسيدس ولا كامري ولا أي سيارة. هذا هو الفرق. فكلنا نعرف ما نريد أن نتعلم، نستطيع أن نتعلم، سواء سوق الدراجة أو تعلم اللغة العربية أو غيرها. فلذلك يجب التركيز فقط على هل يوجد عندي دافع أساسي لدرجة مطلوبة للتعلم، هل أنا جاد مع حياتي، هل أنا جاد في قراري بتعلم العربية. إذا كانت الإجابة بنعم، الحلول لكل المشاكل في الطريق ستوجد في حينها بإذن الله. والدعاء، استمر في الدعاء والله يوفق. والآن مع سؤال للطالب الحاج عبد الله توري من السنغال، فليتفضل مشكورا. سؤاله: يا أستاذ، علمنا أنك تحب الشعر وخاصة شعر الحكمة، فمن من الشعراء تحب قراءة أشعاره وحفظها؟ والله هذا كان أيام الدراسة، كنت مولعا ومعجبا بشعراء عديدين، ثم تطور ذوقي، لا أقول تغير، فاتجهت إلى أو تغير اهتمامي. وهذا الاهتمام لم يتغير، وإنما اللغة العربية بالنسبة لي كانت وسيلة لفهم كتاب الله، للقرآن الكريم، ولفهم الحقائق الدين الإسلامي
في العالم المعاصر وكيفية عرضها للإنسان المعاصر. هذا كان هو هدفي الأساسي. فلذلك لم أشتغل بالشعر بعد أن أتقنت اللغة العربية فهما واستيعابا وكتابة وقراءة، فبدأت أركز على الفكر الإسلامي وعلى الفكر العربي وعلى الثقافة والحضارة العربية وعلى الدين الإسلامي بصفة عامة. مع ذلك كان يعجبني من القدماء من شعراء الجاهلية عديدون، منهم مثلا الصمول بن عادياء، وله شعر الحكمة: إذا المرء لم يدنس من اللؤم عرضه فكل رداء يرتديه جميل، وإن هو لم يحمل على النفس ضيمها فليس إلى حسن الثناء سبيل. هذا من شعر الحكمة. وكذلك شعراء لا أعرفهم، ولكن أشعار الحكمة كانت تعجبني دائما ولا زالت عالقة، ما زالت عالقة بذاكرتي. منها مثلا: ما لا يكون فلا يكون بحيلة أبدا، وما هو كائن سيكون، سيكون ما هو كائن في وقته، وأخو الجهالة متعب محزون. في هذين البيتين لخص الشاعر كل فلسفة علم النفس والسعادة النفسية. هو التسليم والرضا، ما نقول بالمصطلح الديني، والرضا بقضاء الله. ومن الشعراء من قال في مثلا وصف المروءة: إذا شئت أن تدعى كريما مكرما، إذا شئت أن تدعى كريما مكرما نسي، لا يحضرني. لا بأس. تفضل السؤال الثاني. نعم، أعتقد الوقت عندنا ضيق. نعم. وهناك أسئلة كثيرة. نعم. ما رأيك أن نستمع إلى قصيدة من أحد شعراء مركز اللغات، وهي قصيدة في نصرة النبي صلى الله عليه وسلم للطالب محمد جاكيتي من دولة مالي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. القصيدة التي معنا في هذه العجالة هي بعنوان: فلكل آمل مشعل أعداء، وهي كالتالي على البحر الكامل: ما عاد يمنحني السرور لقاء، ما عاد يمنحني السرور لقاء، سيان واسلك عندنا وجفاء. يا أيها العشاق إني تائب عن وصلهن، فوصلهن عناء. سأسوق بالدر الأغر قصيدة لجمالها يتعجب البلغاء، في الذب عمن جاءنا ومجيئه سعدت به الخضراء والغبراء. الرحمة المهداة في زمن فشى فيه الخنا والبغي والفحشاء، النعمة المسداة من رب العلا كيما يزول عن الأنام شقاء. ربى على كنه الفضيلة خلقنا، فله على كل اللسان ثناء. جئنا وقد كان الأكف فوارغا، لكن ببعثته الأكف ملاء. جئنا ظماء، جئنا عطاشا والمناهل نبتغي، فبفضله نيل المنى والماء. كنا أسارى في سجون ضلالة، والآن إنا كلنا طلقاء. ساق البرية للسعادة والهدى، فانشق فجر وانمحى الظلماء. إن يسخر الكفار منك عداوة، فهو الشهادة أنك الجوزاء. الفاشلون إذا الأمور تأزمت
جاء الأولى سبقوهم استهزاء دع عنك ذاك الوغد في استهزائه فلكل حامل مشعل أعداء سيف الهجاء استل في تهديدهم حتى يروا من غيهم قد باءوا ولئن تمادوا في الغواية سيدي فالأمهات فداك والآباء يا أيها القرشي هاك قصيدة ممن أشاد بشعره النظراء صلى عليك الله تعداد الحصى ما ذب عنك ونافح الشعراء والصحب ما شوقي ترنم قائلا ولد الهدى فالكائنات ضياء ولد الهدى فالكائنات ضياء. ما شاء الله ما شاء الله، لله درك. بسم الله ما شاء الله. نعلم أن خطك بالعربية جميل، فكيف جودته وحسنته؟ بالممارسة كما قلت. أنا كنت أرى خطوط الآخرين وأمارس. نعم. وكنت أكثر من الكتابة يوميا، وأي ورقة فارغة خالية أجدها بيضاء أخذ القلم وأكتب عليه اسمي أو أي شيء بالعربية. نعم. وأيضا كنت أنسخ كتب، كنت أستعير كتابا من المكتبة ولا أقدر على شرائها، كما ذكرت لكم أني أنتمي إلى عائلة فقيرة جدا، فكنت أستعير الكتاب من المكتبة، وكان الموعد المحدد لرد الكتاب إلى المكتبة بعد 3 أيام أو أسبوع كحد نقصه، فكنت أسهر ليلة الخميس كلها وأنسخ الكتاب نسخا بالكامل ليلة الخميس، والجمعة نهارا لا أنام. نعم. فربما تكون هذه الممارسة وهذه العادة جودت خطي، وأنا لدرجة أني نسخت. أنت ربما أحد الشيوخ يخبرونك هناك كتاب لابن قيم الجوزي إغاثة اللهفان من مصائد الشيطان. نعم. أنا نسخت هذا الكتاب بيميني. نعم بارك الله فيك. بالكامل. نعم. في مكتبة ندوة العلماء. فربما هذا وراء جودة خطي، السر وراء السبب. شكرا. فالممارسة، أي شيء بالممارسة وخاصة الخط. وفي الجامعة القاسمية نتدرب أيضا على مهارات الخط العربي، فما رأيكم أن نتابع نماذج من إبداعات الطلاب في الخط العربي؟ أهلا به. الخط العربي ساحر، ما شاء الله ما شاء الله. سلمت أناملكم. نعم. أنامل مبدعة ما شاء الله. ما شاء الله. هي الخط مع الفن ما شاء الله، فنانون. الرقع الدنيا 3 أيام. نعم. رب ارحمهما كما ربياني صغيرة. ما شاء الله. إبداعات راعية ما شاء الله. نعم بارك الله فيك. باللغة العربية أعلام مؤثرون، فهل ذكرت لنا أسماء بعض الأعلام الذين أثروا في تكوينك اللغوي والعلمي؟ أنا أذكر، أكتفي بذكر بعض الأسماء من الأدباء. يعجبني، كان يعجبني كثيرا من المحدثين عباس محمود العقاد، طه حسين، مصطفى صادق الرافعي، أحمد أمين، ومحمد كرد علي مؤسس المجمع العلمي العربي بدمشق، أول مجمع عربي. وأيضا من القدماء، من الأدباء القدامى، الجاحظ طبعا، وابن قتيبة الدينوري صاحب أدب الكاتب، وأيضا عبد الحميد الكاتب. ومن المعاصرين قد ربما توفوا أيضا زكي نجيب محفوظ وزكي نجيب محمود، وأيضا الكاتب زكي مبارك يعجبني كثيرا. نعم.
أعتقد هناك كثيرون ولكن أكتفي بهؤلاء الأسماء. وبهذه المناسبة ندعوكم لمتابعة سيرة علم من أعلام اللغويين المعاصرين، وهو الأستاذ الدكتور رشاد محمد سالم مدير الجامعة القاسمية. الجامعة القاسمية مركز اللغات يقدم لكم برنامج رموز والشخصيات. الأستاذ الدكتور رشاد سالم مدير الجامعة القاسمية. تقديم الطالبة الشتاء ملك، الطالبة غناء أفكار، الطالبة فيروزة منصورة. تدريب وإخراج دكتورة نور إبراهيم عبد الغفار. الأستاذ الدكتور رشاد سالم مدير الجامعة القاسمية، تخرج من كلية اللغة العربية بجامعة الأزهر عام 1972 وعمل معيدا في قسم أصول الدين حتى عام 1974 حيث حصل على ماجستير أصول اللغة عام 1974 وعمل أستاذا مساعدا في قسم أصول اللغة حتى عام 1984 وحصل على درجة الدكتوراه في فقه اللغة عام 1984. عمل أستاذا مساعدا في قسم اللغة العربية بكلية الدراسات الإسلامية بدبي من عام 1987 وحتى 1992. ثم عمل أستاذا مشاركا في قسم اللغة العربية وآدابها بكلية الآداب والعلوم بالجامعة الشارقة من عام 1997 وحتى عام 2004، حيث عمل أستاذا ورئيس قسم اللغة العربية وآدابها بالكلية نفسها من عام 2004 وحتى عام 2013. تولى منصب مدير الجامعة القاسمية من عام 2014 وحتى الآن. ومن أهم مؤلفات الأستاذ الدكتور رشاد سالم كتاب مع القرآن في إعجازه اللغوي لطائف وأسرار، وكتاب اللغة العربية والإعلام، وفاتحة الكتاب سورة الكمال الإنساني لطائف وأسرار. ومن البرامج الإذاعية والتلفزيونية التي قدمها سعادة الأستاذ الدكتور رشاد سالم برنامج محاضرات عن اللغة العربية في تلفزيون شارقة ودبي وأبو ظبي، ومرتكزا على معطيات اللغة العربية وفنونها إذاعة الشارقة وأبو ظبي ودبي، ومرتكزا على معطيات اللغة العربية وفنونها إذاعة القرآن الكريم مصر. شكرا لكم سعادة الأستاذ الدكتور رشاد سالم مدير الجامعة القاسمية. أطال الله بقاءكم سعادة الدكتور، أطال الله بقاءكم حياة حافلة، وحفظكم الله ذخرا وفخرا للأمتين العربية والإسلامية. نحن فخورين أبناؤك، نحن سعداء جدا بأن نراك وننهل من منهلك الفياض. الله يكرمكم. رحمكم الله. يعني زنوا لي كلمة كده سيد أحمد، الله يخليك. تفضل يا أستاذنا، تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وبعد. فحسب آل الندوي بصفة عامة شرفا أنهم في أوائل الأسر التي خدمت العربية والإسلام بصفة عامة، وهذا أمر لا يخفى على أحد. والزميل الفاضل الذي أمتعنا اليوم بلقائه الممتع مع أبنائه وبناته طلبة الجامعة القاسمية، نود من سعادته أن تكثر مثل هذه اللقاءات، وأن يتحقق اللقاء المباشر مع الطلبة إن شاء الله حين تنكشف الغمة عن الأمة بل عن البشرية كلها. أشكر أسرة مركز اللغات في الجامعة القاسمية وأحييه في تفكيره الدائم للنهوض باللغة، ولا سيما
اقتراحاته الجميلة في تعليم اللغة عن بعد أونلاين كما يقولون. والحمد لله أتت هذه الفكرة ثمارها، وإن شاء الله سنعممها. بقيت كورونا ذهبت، لأنها فكرة متميزة، ولن يفد الطالب إلى الجامعة القاسمية إلا وهو يعرف اللغة العربية بإذن الله تبارك وتعالى. أشكركم جميعا، وأحيي الأسرة الكاملة، طلبة وإداريين ومدير وضيوف وكل من شارك معنا. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا، وسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. بارك الله فيكم أستاذنا. الآن مع كلمة الدكتور محمد عبد الرؤوف الشيخ، مدير مركز اللغات. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي، وأن أعمل صالحا ترضاه، وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. سعادة الأستاذ الدكتور رشاد سالم مدير الجامعة، السادة الأفاضل عمداء الكليات وأعضاء الهيئتين الأكاديمية والإدارية، أبنائي وبناتي الطلبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيسعدني في هذه المناسبة المباركة الطيبة، مناسبة اليوم العالمي للغة العربية، أن أشكر ضيفنا الكريم الأستاذ أبو صالح الندوي على تشريفه لنا ومشاركة احتفالنا بيوم اللغة العربية، وأشكر أبنائي وبناتي الطلبة على هذا الأداء الرائع الكريم. وأنتهز هذه المناسبة لكي أرفع أسماء آيات الشكر والعرفان لحضرة صاحب السمو الشيخ السلطان بن محمد القاسمي، عضو المجلس الأعلى حاكم الشارقة رئيس الجامعة حفظه الله ورعاه، متمنيا لدولة الإمارات العربية المتحدة دوام الرفعة والرقي. كما أتقدم بالشكر الجزيل لسعادة الأستاذ الدكتور رشاد سالم على دعمه المستمر لمركز اللغات، وأعاهد الله سبحانه وتعالى أن نستمر على هذا النهج الطيب لخدمة لغتنا العربية لغة القرآن الكريم. وفقكم الله وسدد خطاكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفي الختام لا يسعنا إلا أن نشكر ضيفنا الكريم الأستاذ أبو صالح أنيس لقمان، المستشار التربوي رئيس إدارة البحوث والترجمة بمؤسسة سدرة بأبو ظبي، على تلبيته دعوتنا وتشريفه بحضور ندوتنا. كما نشكر جميع الحضور من السادة الأساتذة أعضاء الهيئتين الأكاديمية والإدارية، والشكر موصول لجميع زملائي من الطلاب والطالبات. عيدا سعيدا للعربية ويوما مجيدا من أيامها، وإلى لقاء متجدد بألسنة تتجمل بالصوت العربي في كل مكان، ودمتم جميعا بخير. شكرا جزيلا لكم جميعا. شكرا سعادة الأستاذ الدكتور رشاد سالم، شكرا سعادة الأستاذ أبو صالح أنيس لقمان، والشكر موصول لجميع الضيوف والحضور الذين شرفونا باللقاء، ونلتقي بكم في فعاليات أخرى بإذن الله. شكرا لكم جزيلا، طبتم وطاب مقامكم، وفي أمان الله. صباح الحب يا لغتي، صباح النور ملهمتي، صباح حروفك الجذلاء راقص لك الأوقات واجمعها، وأيامي وأنديتي، فأنت هويتي العليا، وفي عيدي